تحياتي خويا الرشيد الحلو صاحب قناة هاك نيوز، تحياتي ليك من الصديق ديالك عزيز بودن من جنوب فرنسا. الصداقة أفعال وليست أقوال. أي واحد تتهم خويا رشيد أو لا تيربط الاسم ديالي بالاسم ديالو بالانفصالية فهو إنسان بليد. أي واحد تيستعمل أسلوب التهديد كاين قضاء. أي واحد تستعمل في اليوتيوب المغربي بصفة عامة كلمة الانفصالية يوما ما سيحاسب، حقاش كلمة الانفصالية كلمة صعيبة بزاف. حقاش بهاد الكلمة بالضبط راه تنضربوا في مؤسسات أمنية، تنضربوا في مؤسسات قضائية، وتنضربوا في الوطنية والملكية ديال أشخاص عرفناهم عبر اليوتيوب المغربي، عبر السوشيال ميديا. اتقوا الله في أنفسكم، اتقوا الله في أنفسكم. خويا رشيد الحلو صديق وغيبقى صديق، حب من حب وكره من كره. إذا لا كاين شي قانون تيمنع الصداقة تكون، خصنا نعرفوا هذا القانون اش يقول، واي واحد ما عرفش القانون اش يقول يسد فمو خير. فهمتي؟ غنقولوها بالمغربيه، يسد فمو خير. انا خويا رشيد صديق ديالي، وتنقولها من خلال هذا الفيديو هذا من جنوب فرنسا، واللي ما عجبوش الحال يضرب راسو مع الحيط. اسلوب التهديد ما تنفعش معايا. اسلوب التهديد ديروه مع ناس اللي هما بلداء، مع ناس اللي ما عارفينش القانون، مع ناس اللي ما تعرفوش القانون المغربي شنو تيقول. اذا اي واحد في اليوتيوب المغربي بصفة عامة تنهضر غادي يستعمل كلمة الانفصاليه ولا انفصالي، يوما ما سيحاسب. راه بهذه الكلمة هذه بالضبط راه تنضربوا في القدرات ديال السلطات والاجهزة الامنية. اتقوا الله في انفسكم. اللي ما قادش على اليوتيوب يبعد منه. الله الوطن الملك، الله الوطن الملك، وانا ملكي ووطني حتى النخاع. متابعين ديال مجموعة من القنوات المغربية تعرفوا شكون هو عزيز بودن. ما غنتسناش واحد غيجي يطفل عليا بواحد ال audio ولا بواحد الكلمات اللي ما غتعجبنيش، ولكن ما غننزلش لذاك المستوى. اسلوب التهديد والترهيب ما تنفعش معايا. تبارك الله عليكم، تبارك الله على خويا رشيد، تبارك الله على جميع القنوات المغربية. ما بغيتش نذكر شي اسم وننسى اسم اللي تعرفوا هذا الاسم. تحياتي لجميع المتابعين اللي تعرفوا هذا الاسم ديال عزيز بودن، ملكي ووطني حتى النخاع. تحياتي لكم جميعا، وتحية خاصة خالصة من القلب للاخ هاك نيوز.